عندما ولدت 6 سنين هو هربان. يعني انا اللي جبته من سوريا من الحرب، انا اللي نقدته، انا بعت داري على قبله هو ولده وعنده ولد من ورا خرج. انت كنت عايشه في سوريا؟ كنت عايشه معاه في سوريا، جيت قبل عتقته هو وولادو، جبتهم من المغرب، وقفت معاهم، خدمت عليهم، عندي معاه جوج وليدات. وقف على رجلي، هرب عليا، سقت الخبر بانه هنايا. جبت الدري، راه الدري كيموت ليا مريض. بغيت غير الدوا لولدي، ما بغيت حتى حاجه، بغيت غير الدوا لولدي. هجموا عليا السوريين. هذا المحل ديال من هذا؟ ديالو. المحل ديالو. اه، ميسور الحال هوايا عمرو ما صرف. انا غير الله اللي عالم بحالتي. جيت وقفت هنايا كنطالب غير يجي يشوف ولدو يديه ليا للطبيب. مصريين ما كنعرفهمش في هاد القهوه، شدوني، ضربوني، تكرفسوا عليا، عايروني، سبني. اش بيني وبينهم الله العالم. ما هادو بيني مصريين وبينهم. هما صحاب ديك القهوة اللي كاينه تما. قال لك ضربتهم النفس على جارهم. انا ما دويت معاهم، ما تكلمت. قال لك واقف حدا المحل، المحل عندهم حق يدوي على متر ونص، انا واقفة هنا بعيد عليهم، كنطالب الاب ديالهم يجي. قتلنا بالعصا.